نعاني معاناتين، معاناة الحرب، معاناة المرض اللي أنا فيه السرطان. لا عندنا أدوية ولا في متابعة ولا في شيء متوفر لنا. وانا الدكتور واقف قدامي عاجز، مش قادر يعمل شيء، مش قادر يعمل لي اي شيء. انا بتعب، نفسي بيروح، مش قادر يعمل لي اي شيء، مش قادر يديني علاج لانه ما في علاج. كل اللي بيعمله واقف معايا انه بس انه بيحسسني بالامان، انه انا موجود، انا معاك.